اليوم الاكلة فد سريعة وسهلة، جماعة الدايت والحديد. هيا وصلتك، ما عليك، وصلتك. خلاط ما مثقفين. اي شيء اخضر عندكم؟ اسف، بعد ما عندي. والمعدنوس وشوية جوز وخلي ثوم وجبن 4 مكعبات وشوية ملح، زيتون هون، اسف بعد ما عندي، وشوية ليمون. وهسه خوط. هسه كملته، بس باع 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 باع. هسه بس باوع لي، باع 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 باع. هسه خلي الحجية يصير لك دايت؟ اي. يلا. لا، ما شنو؟ خلينا ندوق. يلا. أول مرة بشوف أنا متبل لونه أخضر. من نصيبي. مفور ونص.